أغلب المبتدئين بيقعوا في الخطأ ده، وهو إنه بيتبادل الاشتراكات مع قنوات تانية صغيرة. بيدخل في تعليقات أي فيديو ويشوف الكومنتات ويقول المفروض كل واحد فينا يشترك في قناة التاني علشان ننجح كلنا، ودي أكبر غلطة بتدمر أي قناة. طيب ليه؟ لأسباب عديدة، منها إنك بتجمع ناس مش مهتمين بالمحتوى بتاعك. طيب أنا دلوقتي عايز أحقق ال1000 مشترك، هنفترض إن إحنا حققنا ال1000 مشترك بتبادل الاشتراكات. هل هتقدر تحقق ساعات المشاهدة؟ لا. طيب ليه؟ لأنك أول ما هترفع الفيديو محدش هيشوف الفيديو أصلا، لأن محدش مهتم بالمحتوى اللي أنت بتقدمه، وكلهم اشتركوا علشان تشترك عندهم. حتى لو شافوا فيديو مش هيتفرجوا عليك تاني. فبلاش تعمل تبادل اشتراكات، واشتغل شغل مظبوط من البداية علشان تنجح صح وتكون ماشي صح. وطبعا شوف الفيديوهات اللي قبل كده هتفيدك جدا، وبعلمك فيها اساسيات وحاجات لازم تكون عارفها لو انت صانع محتوى على اليوتيوب. ونفترض انك حققت شروط الربح من خلال تبادل الاشتراكات، هل هتحقق ارباح؟ برضه لا، لان الناس اللي مشتركين زي ما اتفقنا محدش مهتم، محدش هيشوف الفيديوهات، فبالتالي مفيش مشاهدات ومفيش ارباح. علشان كده متعملش تبادل الاشتراكات ابدا. وبس كده، متنساش لو عجبك الفيديو اضغط لايك واشترك في القناه عشان يوصلك شعار بالفيديوهات الجديده.